اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ بديت معكم la vidéo من الصباح. هنايا كنت فقت شوية بكري، درت هنايا هاد الكاب كيك الياقوت. درت غير النص ديال الخليط، درت بيضه، نص كاس زيت، نص كاس سنيده و نص كاس ديال الحليب، ودرت معاهم vanille، خميره. الدقيق راه كيبقى حسب الخليط، انا درت معاهم حتى الكاكاو، نتوما تقدروا ما ديروش وذوقوا باش ما بغيتو. درتهم ليها يطيبوا هكا، والحاجة الوحيدة اللي بغاتها ليا صراحة صافي عطيتها وحده باش تفطر بيها، وحده درتها ليها في ال goûter ديالها اللي غدي معاها في الصباح. زدت معاها غير شوية تاع هذاك ال blueberry وصافي، هذا مكان. جمعت ليها داكشي ديالها، la boîte ديالها وكلشي، الماء، قريعه الماء وداكشي، واللي بقى ليا درتو في ال boîte حتى دير به ال goûter. صافي فيقتها هي، لبست ليها حويجاتها، عطيتها باش تفطر وصافي. عاد فاق باباها باش يديها. المهم اختي ما نساتش البارفان، قالت لك ماما ضروري ديري لي بارفان، درتها ليها. لبسات وبركات كتسنى باباها حتى يسالي، وعطيتها السويك ديالها وصافي، هذا مكان. داها باباها ورجع وانا نخرج للحمام. صافي كانت شتي وتبارك الله، اليوم الجو متقلب، يلاه البارح كانت الشمس خيالية، اليوم صبحت الشتا والبرد. ايوا اختي بسلامتكم، واحد تحمحيمه يا سلام سلم، ما يمكنش شحال واعرة، ما يمكنش. عرفتوا الحمام خاوي، كاينه غير انا واحد البنت وحده اخرى، واحد السيدة خرجات عندك طيح. ما يمكنش الحمام شحال زوين، عرفتي؟ زعما والله ما فلتاش عليا. طه نيت لقيتو يلاه فاق، دابا عاد غادي نجمع الدار نطيب. اش غندير ولدي؟ واش انت يا ويلي ساليت من خصك تجي لي انت؟ قلت لكم دابا عاد غادي نجمع الدار في خاطري، نفطر في خاطري، حيت كنت نديرونجي مع العومان، كان خصني نعوم. وعرفتوا فاش كتجيكم ديك الوقيته ديال كتجيكم ديك الوقيته ديال العومه ديال الحمام ماشي ديال الدار. صافي ما لايقاش الدار. صافي ادراتيت وجهي هادي. بلاتي حبي، شكون انا؟ شكون انا؟ لا قول لي شكون انا. ها حبي. غندير هادي ديال العرق، هادي ضرورية. المهم نوريكم vite fait la routine اللي غادي نستعمل. غندير هادي ديال العرق ضرورية، وغندير هادي اللي خديت ديال Body Shop بجوج من عندها. هذيك على قبل الريحة، فيها واحد الريحة fruitée زويونه. ماما حبيبي، ماما. وغادي ندهن لحمي مزيان مزيان حتى هو. علاش؟ علاش علاش كيفاش علاش؟ هذيك حيده ماما فاتقه هذيك بلا ما دير الله. ولكن اكيد ما كتحلاش العومه بلا البرودويات ديال Miracle Cosmétique. والله راه دابا كاينين ليها في الشبكة. غنمشي للكوزينه وغادي نبارطاجي معاكم التبريمه وال gommage. عرفتي كنحس براسي امت ديال بصح فاش كنديرهم، ماشي اي عومه مرمده، فهمتوا؟ ديك العومه الحقه وطريقه المعشبه لهذا هي اللي كندير مني كنستعمل les produits ديال Miracle. ايوا صافي هذا ما كان. وغادي نديرو parfum. ال parfum غادي نستعمل هادي راه من كثرة ما حبيتها باقي ما حيدتش لها ال packaging ديالها، حيت vraiment غزال حتى هو. الله، حلينا الشراجم باش يتبدل هكا النفس. ودابا غادي نجمع هاد البيت، عاد غادي نخرج منه باش نتهنى فيه. ولدي شوفوا واش كيدير تماك. صافي تجمع، دابا غادي غير نعطروه، ندير له هادي ديال ميار. صافي دابا عاد غنمشي نوجد الفطور. اختي مع وريداتي الجميلين، حطيت لي قهيوه، حطيت لي هنايا شوية تاع البيض، هادو اللي صاوبت جاو زويونين. صافي وشوية تاع ال confiture، شوية تاع زويته، وغادي نجلس نفطر على خاطري نعقل عليه. عاد نوض ندير الغدا. مورا ما فطرت جيت هنايا باش غادي نجمع الكوزينه. شوفوا الكوزينة عندي مرونة مكربعه مشقلبه، اصلا هي ما كتجمعش هاد الكوزينة صراحه، ما عرفتش مالها. جمعتها، غسلت المويعنات، ضربتها ليها بواحد الجفيفه بسانيكروا وجافيل، صافي وهي جمعتها. واخا انا عارفه انا غدوز واحد 5 دقائق غتعاود ترون عاوتاني، ما غاديش تبقى. مهم باقي ليا غير داك الفران خصو تا هو يتحك مزيان مزيان، قلت من بعد ماشي اليوم. المهم كل مرة خصني ندير حاجة. صافي ها هي تجمعات تنقات بعدا واحد شوية، حيدنا الروينه، باقي ليا غير دوك المعينات نرجعهم لبلاصتهم حتى يتسقطروا شي شوية. دابا دزت باش غادي ندير الغدا، درت غير طويجين. شوفي لي اختي الطاجين كيفاش جاي على المسيلات وبنين زوين، كيجيني ساهل في التصاويب و même temps كيجي زوين وكياكلوه الوليدات. ما بقاوش بغاو ياكلوا ليا بزاف ديال الحاجات، كياكلوا ليا غير طويجين هكا صافي. وجيت كملت الروينه ديالي، راكم عارفين الروتين ديال الصباح راه هكا كيدوز. جمعت الدار كاملة وقاديتها، الصالون كنحيد له الطليمطات ديالو، كنحيد بالواحد بالواحد، كنديرهم باش يتصبنوا، باش نضربها ليه بتخميله يكونوا déjà مصبنين وكلشي نقيين، باش نخملو نرجعهم على النقا. صافي حيدت هذاك الوسطاني وحيدت اللي في الجنب، وكل مرة كنحيد واحد. وجففت مزيان مزيان ال parquet بال produit ديالو بسانيكروا. البنات اللي سولوني على الجفاف، الجفاف البنات راه غير تسالاو ليا دوك اللعيبات ديالهم، خصني نمشي نشريهم، داكشي علاش ما بقيتش كنخدمو، ماشي قضية ما صدقش ليا، صادقة اختي وزوين. صافي وعطرت. شوفوا كاين البرد، جبت حدايا الند باش اختي نبقى نشم فيه، غادي نحطو هنايا شي بلاصة. طه خدا ال biberon ديالو كيشرب فيها وكيلعب، وانا جيت جلست غادي نصوب شعري هكا vite fait، ولكن قبل ناري فخباركم هذا ما عرفتش كيفاش غادي نستعملو. واش اختي غادي نرشو هكا على شعري؟ وهادشي مكتوب بالالمانيه، انا اش قربني ليه؟ ولا ما تعرفش لشي حاجة يدخل سوق راسو. غادي ندير داكشي اللي قال لي راسي حتى نسول بوز شوب هي اللي غتشرح ليا. mais دابا ريحتو فنه، دابا غندير ليه بحال حتى ترش ناري، كان راه غيفزك لي شعري. واقيلا ماشي ديال الطريقة ديال الاستعمال ديالو. الله ريحته زوينة quand même. هذا قال لك لا كيحمي لك الزغبه من الحرارة، ولكن هاد الرشات ما بانوا لي غيحمي والو، كاين شي طريقه وقيله واحدة اخرى. المهم هذا قال لك كيحمي لك شعرك من الحرارة، خصك ديريه قبل ما تصوبي شعرك. دابا انا جلست شعلت ال plaque نخليها تسخن واحد شوية صافي، وغادي نصوب شعري على خاطر خاطري باش نتفرج في سامية وعتيق يضحكوني واحد شوية وعاد نرجع معكم. كملت شعري في التصاويب، هاد الجهة جاتني ماشي بحال هاد الجهة، ولكن غنحولها اصلا هكا صافي. غادي ندهنو غير شوية بالسيروم. معليش ندهنو شوية بالسيروم، ندير ليه بارفان ديال الشعر باش تبقى فيها الكروية. اي ما قلناش الشعر ايمان، ما قلناش الوجه. الله صافي اختي. دابا عاد ولينا بنادم. ايوا اجي دابا نوريك مشترياتي الاخيرة. الكوزينة خديت شي لعيبات من شحال هادي وانا باغا ناخذهم، و surtout دابا مني قرب العيد. يلا اختي نوريهم لك. شي ثقيل. اجي اختي اجي قربي حدايا نوريك. زيد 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 زيد. اول حاجة خديت hachoir. كانت كتفقصني هذيك ال hachoir اللي عندي من نهار، هي زوينة ولكن صراحة حيت الموس ديالها كاين لتحت ما كطحنش ليا مزيان الكفتة وداك الشيء، ما يمكنش طحنو. من النهار اللي تهرست ليا ديالي، الا كنتو عاقلين، ديال الزاج. دابا خديت هادو. المهم راه خديتهم من عند عصام شوبينغ. بلاتي نوريهم لكم عاد نقول لكم منين خديتهم. يلا غنكتشفهم معاكم. حيدو stress. المهم خديت la marque كالور. صراحة بان ليا كلشي كيشكر في عصام شوبينغ، كلشي كيشكر زعما في السلعة ديالو وداكشي. وحتى عمتي كانت شاريه من عنده واحد l'aspirateur صدقت ليها زوينه، donc قلت نجرب من عنده حتى انايا. خديت انا عليك hachoir كيجي فيه هذا الطراب كتيب ديالها. شنو هذا؟ دابا خصني ندخل نتفرج في، نعاود نتفرج في les vidéos ديالو اللي حاط يشرح فيه هادشي. ما عرفت شنو هذا الصراحه، هذا ما عرفتوش ديالاش، حتى هو راس ديال شي حاجه. كنشوف ها المفيد، هذه هي المفيد. هذه فيها جوج، فيها inox وفيها الزاج. هذه الاولى هي l'inox، جاي فيها الموس الاول، جاي فيها الموس الثاني. وهذا اختي وقيله الا تهرس، هذا ال réserve كنظن. هذا ال réserve ديال المواس الا تهرس زعما. وهذه الغليقه ديالو بلاستيك، ما عندكش مناش تخافي. وهذه راه inox ياك، genre زعما ما تتخافيش عليها راه تهرس ولا شي حاجة. وعاد كاينه ديال الزاج. ويلي انا فاش تهرست ليا ديالي ديال الزاج بقات فيا مسكينه، كانت زوينة. جاي معاها هاد الميس هذا باش هكا لاصقات لكم شي حاجة. هاد الجليدات اللي كيلصقوا لتحت باش يثبتوا. جايين مواس وحدين اخرين réserve، شفتوهم؟ يمكن هما اللي غيلصقوا هنايا. هنا هما جايين مواس زعما au cas راه ما طحنوا au cas زعما حفاو ليكم ولا شي حاجة. وهذه هي ديال الزاج. هذه بصراحة كبيرة، كبر من اللي كانت عندي، شفتوها؟ هذه كبيرة. المهم قلت لكم هذه راه la marque كالور. خصني من بعد نشوف هادشي كله ديالاش. شوفوا ثاني حاجة خديتها واللي كنت حامقه باش ناخذها صراحة، كنت حامقه عليها، هي هاد المقيله العجيبة. انا كنت بغيت ناخذ غير الصغيرة دايرة ليها اللي هي اللي كنت دايرة ليها ال capture باش زعما نشريها. كيطيبوا فيها البنات الكيكات، كيطيبوا فيها العجب المتعجب. قلت غادي ناخذها، واللي كياخذها كيشكرها شوية. ملي تبان لي عنده هادي متعددة الاستعمالات اكثر من الاخرى، وقلت اللهم هادي احسن. طه عطاها اجي ماما اجي. يا اختي هيا شوفوا شحال فنه، شوفوا شحال زوينة، جاية غارقة زوينة. هادي ديال جيرماني. واخا سمحوا لي هادشي كيفاش كيتحل. ها les accessoires ديالها، بلاتي نشوفوا هادي شنو هي. بلاتي هادي الجديدة ديالها، هادي ديال الزيت، شفتوها؟ وكاين هنايا بلاتي نشوفو شنو كاين هنا. هنا كاين هاد اللعيبة هادي ضروري غادي نخدم بها وغادي نبارطاجيها معاكم. هاد اللعيبة كتلصق هنا الا بغيتي تبخري شي لعيبة. وهادي غطايه ديال الزاج هي اللي خصني نلصق ليها هادي هنا. هادي فيها غطايه ديال الزاج، شفتوها؟ شوفوا هادي كيفاش، ناري كانت غتعطيني الوجه. شوفوا هادي كيفاش كتجي غارقة. كطيبوا فيها. هذه تقدري تستعمليها على شكل جوج، هذه مقيله طيبي بها، شفتيها، وهذه اولا تغطي بها. عندها بزاف ديال الاستعمالات. هذه خصني ن partager ها معكم حيت غتنفعكم. هذه تساوي زعما ما تكثريش عليك المواعن، هذه قاضيه كلشي. هنايا تنحيدو ثاني. اخر حاجة خديت هي هذه البنات، خديت هذيك المقيله كتجي هكا طويوله. صراحة هذه زوينه، طيبة وحده وكتنوضي نايضه، مابقاش تصدعي كاع في راسك. بحال دابا مسمنات، حريشه، كتنفع بزاف. وخديتها حتى على وديت الشوا، على وديت العيد ان شاء الله. هادشي علاش خديتها. اصلا انا ما كنديرش المسمن بزاف، ولكن على وديت الشوا. سمع. يعني انا مخاصمة معاك ولا درتي ليا bêtise دابا صافي. ايوا غلطت الصراحه، والله خديت الكبيره، كان عليا ناخذ غير الصغيره. المهم هذا هو ال fiche ديالها، هذه راه ديال الضو البنات، هذا هو ال fiche ديالها. وهاي هي. وي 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 وي. هاي هي كيفاش كتجي من الداخل، ولكن خديت الكبيرة، mais bon c'est pas grave. غنحطهم هنايا وديك الساعة نوريهم. voilà البنات نوريهم لكم هكا باش يبانوا لكم اكثر. شفتوهم؟ هذه هي ال plaque اللي خديت، هذه سميتها plaque ولا مقيله ولا شنو سميتها كاع هذه، ما عرفتش صراحة. المهم خديت ديال المترو، جاتني على قد طبله نيشان. هذه هي اللي وريتكم، هذه هاد المقيله هذه فنه، هذه واعرة صراحة. راه قلت لكم هذه هي ديال الا بغيتو تقليو فيها، كتجي معاها هاد الشبيكه، وهذه باش تبخروا الا بغيتو تبخروا شي حاجة، وهذه راه سوا تخدموها كمقيله سوا هي اللي كتسدوا بها بحال هكا. شفتوا؟ voilà كيجي هادشي مسدود هكا. وهذه هي ال hachoir اللي خديت، هذا هو ال bol ديال الزاج، هذا ديال l'inox، صافي هادشي اللي كيجي مع وهذه راه كتجي مع حتى الغطايه ديال الزاج، au cas où بغيتو تخدموا غير بهذيك الطنيجره تغطيوها بهذيك ديال الزاج. قلت لكم البنات هادشي كامل خديته من عند عصام شوبينغ. غادي نخلي لكم هنايا ال compte انستغرام ديالو، ولا بغيتو نخلي لكم حتى النمرة ديال التليفون. البنات اللي ما عندهمش انستغرام، كاين انستغرام باش تشوفوا زعما داكشي اللي عنده. كيبيع اي حاجة تخطر لك على بالك ديال électroménager، بغيتي l'aspirateur، بغيتي les hachoirs، هاد التخربيقات هادو بحال هكا، كلشي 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 عنده. وصراحة البنات كلهم كيشكروا سلعته. المهم انا غادي نجرب وغادي نشوف، وحتى الاثمنه عنده زوينين صراحة، ما عندوش اثمنه زعما غالية، اثمنه في المتناول ديال كلشي. وهادو اختي غنبقى نطرق فيهم. المهم هادشي كامل ان شاء الله انا غادي نجربو وغادي ن partager. المهم البنات هنا راه كنا déjà درنا ال goûter، الوليدات تعشاو. عرفتي العشية كدوز عندي بزرب بزرب حيت الوليدات كيبغيو ينعسوا بكري، تقريبا 8 8:30 خصني نجيبهم ينعسوا باش تيقوا تفيق الصباح مرتاحة المدرسة ديالها. صافي داكشي اللي دارت، نعستهم، بدلت لهم حويجاتهم، نعستهم، وعاد جيت نجمع الروينه. دابا خصنا نجمعوا الليل، نجمعوا الصباح، نجمعوا وسط النهار والليل. Traitement عطية لينا الطبيب. جيت نجمع الالعاب ديالهم وداكشي ديالهم. البنات واخا البرد ما مستسلماش، جلست خديت مينطه، نعست الوليدات، جلست في الصالون خديت مينطه، جبت ليا ال glace ديالي المفضل وصافي، وغادي نتفرج دابا شوية. ما عرفتش في من غنتفرج، المهم غادي نجلس نتفرج شوية. J'espère vraiment le vlog يكون عجبكم. تهلاو ليا في ريوسكم، ومع فيديو جديدة ان شاء الله. Gros bisous.